أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع.
يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك
سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.